الشعور ديالك بفوز المنتخب الوطني على المنتخب الكندي؟ فرحه كبيرة ما تصورش، وهنيئا لهم وتنشكرهم، فرحوا هذا الجمهور هادو كاملين وتنشكرهم بزاف. اللي يسالك، شنو بان لك؟ عقبال الكاس ان شاء الله، نجيبوا الكاس، علاش لا. ان شاء الله. شنو بان لك في الشوط الاول؟ كان شوية ديال الضغوط. ضروري من الضغوطات، كندي خاصها تلعب كره وضغطوا علينا، ولكن هنا المدرب عرف باش يستغل ديك الضغوطات ديالهم وجبنا جوج الاهداف والحمد لله، فرحوا هذا الجمهور، اللهم لك الحمد، هادشي اللي بغينا. كما تيقولوا الشوط الثاني نتاع المدرب، ولكن محمد وهبي ما خيبناش، تبارك الله. الله تبارك الله عليه، والله يحفظوا لنا ويحفظنا دوك اللعيبيه كاملين، والمزراوي حتى هو ما نساوش العرض ديال المزراوي، تبارك الله عليه، الله يحفظوا لنا. الشعور ديالك بفوز المنتخب الوطني على منتخب كندا؟ مزيان اخويا، راه مبارك مسعود اخويا، هادشي زوين، هادشي تيفرح، هادشي تيفرح، منتخب زوين وانت زوين. عندنا منتخب. زايد كاع، زايد. شي كلمة اخيرة تقولها له؟ تنشكرهم بزاف على هذا الانجاز هذا، والله يكمل بالخير. اللي يسهل. الله يكبر بك العز. عاش الملك، عاش الملك، عاش المغرب، ديما المغرب، ديما المغرب.